السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة ديال مات ازيرو. في هذه القناة غادي نديرو ملخص ديال حصص الدعم التقوية في مادة الرياضيات بالنسبة للتلاميذ ديال الثانية بكالوريا. نخليكم مع اول فيديو. في اول فيديو ان شاء الله غادي نديرو الملخص ديال الحصة الاولى، وفي هذه الحصة هذه غادي نخدمو التعويض. دابا نمشيو لاليميت تاع اكس طونفير زائد ناقص ما لا نهاية، يعني سواء كانت بلس لانفيني سواء كانت موال لانفيني تاع بي اكس. هاد بي اكس شنو هي؟ حدودية. مزيان، بي اكس هي الحدودية، والبي اكس ديما الحدودية كيفاش كتكون مكتوبة؟ كتكون مكتوبة بحال هكا. مثلا نقولو 3 اكس أس 5 ناقص 4 اكس أس 6 زائد 3 اكس ناقص 1 مثلا. مزيان، هنا هذه حدودية. إلا قلت لك 3 جذر اكس ناقص اكس زائد 1، واش هذه حدودية؟ هذه ماشي حدودية. علاش؟ حيت ديما هذا الأس هذا الأس اللي كيكون هنا خاصو يكون كينتمي للمجموعة ان. المجموعة ان شنو هي؟ هذه الأس بكل خلاصة نتوما خاصو يكون هو يا واحد يا جوج يا ثلاثة يا ربعة يا خمسة يا ستة أعداد، ما كيهمنيش. هذه عندنا 5 6 يقدر يكون 10 يقدر يكون 100 يقدر يكون 3000 حتى ما لا نهاية. غير هو هنا واش ممكن تكون واحد على جوج؟ لا، إلا كانت واحد على جوج كيعني ماشي حدودية. مزيان، إلا كانت مثلا 3 على جوج حدودية ماشي حدودية. الأس ديما خاصو يكون كينتمي للآن، خاصو يكون كينتمي لمجموعة أعداد طبيعية، يعني عندك 1 2 3 4 5 حتى غادي حتى بلس لانفيني. مزيان، وهذا عاوتاني ما يمكنش يكون ناقص 1، ما يمكنش يكون ناقص 5. مزيان، تفهمنا دابا؟ هذه هي الحدودية. فيما تلقاو الحدودية اشنو كنقول ليه؟ باش قال لك لا ليميت تاع اكس طونفير لانفيني تاع بي اكس، اشنو هو الخارج ديال هذه؟ كيساوي لا ليميت تاع اكس طونفير زائد ناقص ما لا نهاية تاع اكبر حد تاع اكبر حد غير اكس. مزيان، دابا عندنا سؤال اخر. شنو هو شنو هي اكبر حد؟ فهمتي اش كنقول؟ شنو هو اكبر حد؟ اكبر حد ديال البولينوم هو اللي كيكون عنده اكبر اس. بحال دابا الا خدينا ناقص 3 اكس ناقص 4 اكس زائد 1 ياك، ولا خدينا عاوتاني 5 اكس كواري 5 اكس اس 6 ناقص 7 اكس زائد 1 لا يا اس 5، وناخذ عاوتاني 2 اكس اس 7 زائد 18 اكس اس 9 زائد اكس. هنا عاوتاني ناخذ 2 اكس اس 1 على 2 ناقص 3 اكس زائد 4. مزيان، فينا هو اكبر حد ديال هذه. مزيان، 3 اكس اس 2 ولا ناقص 3 اكس اس 2؟ رد البال، فهمتي اش كندير نتا هنا؟ شنو هو اكبر حد هنا؟ هو ناقص 3 اكس اس 2 اللي عنده اكبر اس. مزيان، هنا شنو هو اكبر حد؟ 5 اكس اس 6. مزيان، هذه 5 اكس اس 6. هنا شنو هو اكبر حد؟ 18 اكس. سير مزيان، زعما صاحبي تمام زعما لا مباش ديما 18 اكس اس 9. مباش كيف ماد صافي ماشي مشكل. دابا ردوا معايا البال. هنا شنو هو اكبر حد؟ 3 اكس. مزيان، هادي واش اصلا الحدودية؟ هنا راه اكبر حد هو 3 اكس، راه صفري، ولكن واش ممكن نطبقوا على هذه القاعدة؟ لا، علاش؟ باش ماشي حدودية، ناخذ 1 على 2. راه الا كانت فيها جذر اكس راه اش كتعني هادي؟
ماشي حدوديه. الا كان فيها مثلا جذر 3 اكس راه حدوديه. علاش؟ حيت هذا العدد ما كيهمنيش انا، واخا يكون جذر واخا يكون اكس اي حاجه، حنا كندويو على هذا. مزيان فهمتوني باش كنقول لكم ولا لا؟ هنا اكبر حد هو 3 اكس، ولكن في نفس الوقت راه ما يمكنش نطبقوا على القاعده فوق، حيت اش أس واحد على جوج، مافيش الشرط ديال كيتشابه الان. مزيان فهمتوني باش كنقول لكم ولا لا؟ مزيان. سي بون مشيو دابا نديرو دي زيكزامبل. إلا كنت لا ليميت تاع إكس طونفير بلوس لانفيني تاع 3 إكس أو كاري ناقص 4 إكس زائد 1. أشنو كتساوي لي هادي؟ نقولو لي هي لا ليميت تاع إكس طونفير اش بلوس لانفيني. أول حاجة كنديرها كنشوف هادي واش بعدا بولينوم ولا ماشي بولينوم. هادي بولينوم ولا لا؟ بولينوم كتكون شي فيها الأس فيها 1 2 3 الأعداد الصحيحة الطبيعية، المجموعة اللي كتنتمي لآن. واش المجموعة آن و سد واش اصلا في شي حاجه هو عمر عطا شي وحده ماشي بولينوم أشنو؟ شي حاجه ممكن تحكم في دايما ماشي بولينوم ونقول لك خدم وانت غتمشي تطبق الحاجة. فهمتي شنو كنقول لكم دابا؟ هادشي ممكن، هادشي كاين عندكم في اطار مرجعي سواء كان ولا ما كانش، راه خاصك تكون كتعرفو. يعني الا حطوا لك ما خاصكش تدوي. انا قبيله ملي مشيت درت لكم الداله تاع اف ايكغيك، علاش درت لكم اف ايكغيك؟ يعني راه واحد النهار تقدروا تدخلوا للامتحان يحطوا لكم داله فيها اف ايكغيك ويكون المجهول هو ايكغيك. لا بليبار غيدخل غيقرا ايكغيك اش غيدير؟ غيخرج كيبكي اقول لك حتى ما قربناش هادشي. واش فهمتوني دابا شنو كنقول ولا لا؟ حنا كنخدموا اكثر حالات ممكنه وكنشرحوا الماسك كما هو خاصو يكون. فهمتي شنو كنقول لكم دابا ولا لا؟ مزيان دابا الا عطيت مثلا كاع اف زد واش غتخدموا عاديه؟ غتخدم عاديه. علاش؟ حيت شي داله غير المجهول اللي كيتبدل هو هذا. فهمتوني دابا شنو كنقول لكم ولا لا؟ نكملوا المثال ديالنا. قلنا الشرط الاول كنشوفوا واش محقق هو واش بولينوم ولا ماشي بولينوم. هادي واش بولينوم؟ بولينوم. اش كنمشي نقلبو على اكبر حد. اشنو هو اكبر حد؟ 3 إكس. مزيان 3 اكس او كاري. مزيان دابا شنو كندير؟ كنمشي كنقول ليه كتساوي هي 3 في الاول اون ديبار كنخدمو هكا تتشدو لي ليميت. كتقول لي 3 في بلوس لانفيني او كاري. 3 بلوس لانفيني او كاري هي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني بلوس اي عدد كيف ما بغا يكون نوعو هو بلوس لانفيني. فهمتوا شنو كنقول لكم؟ يعني دابا شدي شي بلوس لانفيني درنا 3 بلوس لانفيني اش غتعطيكم في الاخر؟ بلوس لانفيني. بلوس لانفيني 3 المرات اش غتعطيك؟ بلوس لانفيني. يعني غتبقى ديما كبيره دونك بلوس لانفيني. مزيان فهمتوا شنو كندير الدراري ولا فهمتوش؟ وي في الحاله اللي كتكون فيها بلوس لانفيني كنختار اكبر اس. اشنو؟ اذا جا كان عدد كنخدم بدال عدد. سواء هنا فاش كيكون عدد بلوس لانفيني او لا موال لانفيني كناخذوا اكبر اس. ولا كان عدد قبيله دوينا عليه قلنا كنعوضوا بالعدد. اما لقينا لي زيت كنعوضوهم بالعدد. فهمتوني باش كندير ولا لا؟ مزيان فيما نلقى بلوس لانفيني كنمشي نقلب على اش؟ اكبر حد كنعطيه. يعني غادي تخرج ليا بلوس لانفيني. مزيان متفقين دابا؟ هذه هنا في بلوس لانفيني. نمشيو دابا شنو نديرو ديال الاخر؟ لا ليميت تاع اكس طونفير موال لانفيني لا خليو بلوس لانفيني تاع ناقص 3 اكس وكاري زائد 1. مزيان هادي اشنو كندير ليها؟ شنو قلنا كناخذو هي لا ليميت تاع اكس طونفير بلوس لانفيني. اشنو هي هادي؟ ناقص 3 إكس. حدوديه ولا ماشي حدوديه؟ حدودية. اول سؤال كنطرحو واش هذه حدوديه ولا ماشي حدوديه؟ حدوديه اش كنطبقوا عليها؟ اكبر حد. مزيان
عرفتوا معايا البال دابا هي ناقص 3 في بلس لانفيني أس جوج. اش غتخرج لك؟ هنا غنحيدو لا ليميت مع العلامات الباهنه. اش اف وكنعاود واش كيطرى لا ليميت كتحيد. رجعنا لنفس القاعده ديال التعويض ديال الكوير. مزيان. دونك هي شحال؟ هي ناقص 3 فاش بلس لانفيني ناقص زائد شحال؟ هي ناقص. يعني الخارج شنو هو؟ هو مولى فين. فهمتوني دابا شنو كندير مزيان؟ كلشي فهم شنو كنديرو هنا. راه عندكم السيريه فيها كلشي. دوزو السيريه، جبت السيريه. كلشي جبت السيريه. استاذ بمعنى هنايا كنعوض شي داخل الاقواس عاد كنضرب. كنعوضو داخل الاقواس وكنخرجو الخارج ديالو عاد كنضربو. راه يعطوني السيريه دابا شوف. تزيد دوز لي ليميت.